السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. ومع شابيتر جديد من لي شابيتر دو لا بواط ا ميرفي. هو شابيتر 11. اللي كان اول مره كيشوف فيديوهات ديالنا ما نساش يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد، واللي كيوصلوا لي نوتيفيكاسيون كونسيرنو لي فيديو ديال نيفوات اخرين ما عليه الا يعلم صحابو اللي كيعرفوا في ديك لو نيفو، هو يمشي لي بلاي ليست اللي كيهموه باش يتبع لي سيري اللي في المستوى ديالو. نمشيو للفصل 11. Le jour suivant, la mère et le narrateur se rendent chez la Laïcha. Ils la trouvent en train de mener une guerre acharnée contre les mouches. فكما شفنا في الشابيتر السابق لالا عائشه جات عندهم باش تعرضهم يجيو عندها لغد ليه موجده لالا زبيده شي مفاجاه. فداك الشيء اللي كان مشاو عندها هو لو ناراتور امو ولقاوها مدابزه مع الدبان اللي هجم عليها للدار. Après que l'hôtesse a préparé les ustensiles de thé, les deux femmes entament une longue conversation. فمن بعد ما وجدت المعن القشوع ديال اتاي باش توجد لهم اتاي بدات لاله عائشه ولا زبيده كما العاده جابدين شي حتيت مع بعضياتهم. Il ne se passe pas un long temps quand arriva Salama, une marieuse professionnelle. فما داش واحد الوقت بزاف حتى ظهر بيرسوناج جديد، واحد السيده هي سلامه، سميتها سلامه، هي كتزوج عباد الله ومعروفه في التقاليد المغربيه وفي يعني في التاريخ، وباقي بعض الاحيان لحد الان في بعض المناطق ان كتكون واحد المراه كتكلف يعني وسط هذا الخير ما بين اللي باغي يتزوج وما بين البنات اللي يعني في سن الزواج. هذه زعما معروفه، فهاد سلامه هذا هو الدور ديالها. La marieuse commence par demander pardon à Lalla Aïcha pour avoir arrangé le mariage de Sil Arbi avec la fille du coiffeur. فأول حاجة هي بدأت تعتذر وكتقول لالا عائشة أنها محشمة معها أنها هي اللي كانت السبب في الزواج ديال الراجلة بالمرة الثانية اللي هي بنت الحلاق. Puis il annonce le divorce imminent de ce dernier couple. فبدات كتعاود لهم على أن هاد الطلاق ما بين العسل العربي مع مراته الثانيه يعني شي حاجه لا مفر منها بحكم لي ديتاي اللي غتحكيهم هي من بعد كونسيرنون الفشوش ديال البنت الاخرى كما كيقولوا بعد زينها غالي. Elle raconte comment l'homme l'a abordé dans un souk et lui a demandé de lui trouver une autre épouse. فعاودت كيفاش انها مشات للسوق تشري شي حاجه وتلقاها سيد العربي العلوي وشرح لها انه زعما مضرور وباغي يدير الاولاد وغابها تقلب له على شي مراه والهيستوار كامله كيفاش بدات. Au milieu du récit, le garçon descend au rez-de-chaussée afin de se soulager. حمد السفريوي لو ناراتور ديالنا طلب من مو انه يهود يمشي للطواليت وهما كيهضروا يعني وخرج هود لغايه شوسي باش يمشي للطواليت. Une voisine le remonte parce qu'il n'a pas fermé la porte des toilettes et l'enfant éclate en sanglots. فملي هود ملي خرج من الطواليت نسى ما سدش مورها الباب، ناضت واحد الجاره كتغوت عليه علاش ما شديتيش الباب وانت عيطيف وخصك تحترم مالين الدار انسي دو سويت. ومهم قالت له انت ما مربيش وهذا، فتعصب هو قال لا انا راه الضيف لاله عائشه راه تقلق عليك، شدت قالت له غنقطع لك ودنك انسي دو سويت. بدا كيبكي كيغوت حتى ناضوا خرجوا العيالات اللي كانوا في الدار كامله. Une dispute était sur le point de survenir sans l'intervention de Salama qui calme les femmes. فكانت عاينو الدباز ما بين لاله عائشه وجارتها وتقدر تدخل حتى لاله زبيده وينوضوا مشاكل بسبب هاد القضيه ديال انها غوتت على ولدها، لولا ان سلامه دخلت توسطت وقالت لهم زعما هذا الدري صغير ما نديوش عليه وصافي كالميو كلمات الدعوه عطات واحد كاع غزاله باش يسكت وسالت الحكايه. La marieuse continue son récit, expliquant les fantaisies et la jalousie de la fille du coiffeur gâtée par sa mère. فكملت الحكايه ديالها كتعاود على كيفاش ان هاد بنت الحلاق كتفش على مولاي العربي وكتطلب له على الحاجه الغاليه يشريها لها، ومحنه في حياته الا ما رفض لها شي طلب كتبدا تقول عنقت راسي
اما مهليش فيا وانت ديتيني زوينه انسي دو سويت انا صغير عليك، خصك زعما تدفع ثمن، يعني انا رضيت بك انت شارف، خصك تخلص ديك الشيء. وان هذا نابع من انها كانت مفشه على الصناعه عند والديها، فما كتنوض حتى فوقاش توجد الغداء، كيضطر بعض الاحيان سيد العربي العلوي ينعس في الحانوت باش ما يشوفهاش وما يمشيش عندها للدار. Le récit est interrompu par l'arrivée de Zhor, une voisine qui vient demander de l'amande. Elle reste pour siroter un verre de thé. فواحد الجارة بقى جون يعني سميتها زهور، جارة لاله عيشة، جات باش تطلب حتى هي باغا توجد اتاي، طلب من لاله عيشة مي رغبوها. قالوا لا زعما جلسي باقي راجلك ما جا، جلسي معنا شويه تشربي اتاي وجلسي تبدلي معنا الحديث. La nouvelle arrivante confirme que le divorce en question ne tardera pas à avoir lieu à cause des folies de l'épouse. Après, les 4 femmes parlent en diatribe contre la famille du coiffeur. فهي بيدها كونفيرمات هاد الزهور ان طلاق ما بين سيد العربي العلوي ومراته الثانيه شي حاجه محتمه، نظرا ان مراته حمقى باقا صغيره، ما لما ما داز ما جابت في الزمان فما تعرفش تحافظ على راجلها وحمقاته. ومن بعد بداو كيجلدوها كيما كيقولوا في العائله ديال الكوافور ومراته يعني وبنته، ان العائله كلها اصلا عوجه. كنتمنى ان هذا الشابيتر يكون نال الاعجاب ديالكم، كنعتذروا الا تاخرنا به شويه. ما تنساوش لايك ولا ديسلايك الا ما عجبكمش، وقولوا لنا في التعليق شنو ما عجبكمش، ولا كنتو جداد اشتركوا وفعلوا الاشعارات باش يوصلكم كل جديد. ساعه سعيده، الى الفيديو القادم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تشاو.